بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. حبابي، السلام عليكم. غنعاود لكم واحد القصة من ضمن القصص اللي كنعاود لكم دائما، وهاد القصص اللي كنعاود راه ماشي غير باش تسمعوهم وصافي، دائما تنقول لكم للاستفادة. وهي هاد القصص راه مأخوذة من الواقع، واقعية، وكنبغيكم احبابي باش تستافدوا ماشي غير تسمعوا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، نبداو. واحد النهار البوليس باركين حتى دخلت عليهم واحد المرأة، قال لها مالك لالا؟ قالت لهم جيت ندير بحث لفائدة العائلة. قال لها كيفاش؟ عاودي لينا. قالت لهم انا عندي راجلي والده معاه بنيه، ودابا سيدي راه غايب عليا 20 يوم، هو خدام في البساتين كيدير شاف، يعني مزيان في الخدمة ديالو. كاين المرة اللي ما كيمشيش كيجيو يديوه من الدار لانه كيخدم مزيان وكيعرف يخدم، وكيبغيو هذوك الناس موالين البلادات باش يخدم عندهم، موالين البساتين باش يخدم عندهم. هو كان كيدير شاف وكيتقن خدمته مزيان وكيبغيوه بزاف بزاف بزاف. هذاك النهار هو ديما كيمشي في الصباح بكري وكيجي مع العشية، كيجي كيتغدى ياكل داكشي اللي قسم الله، كينعس. هذاك النهار جا وهو ياكل بالزربه، قد حالته صوبها، قال لها انا غادي عند ولد خالتي نبرك معاه شوية ونشوفو راه توحشو شحال هادي ما شفتو. قالت له وبرك بعدا كينا عرتاح ونعس. قال لها لا انا غنمشي نشوفو وملي غنجي عاد غادي نعس. ودابا سيدي ملي مشى عند ولد خالته ما جاش 20 يوم. دابا مشيت انا عند ولد خالته. قال لهم مشيتي عند ولد خالته سولتي؟ قالت لهم مشيت عند ولد خالته وسولت، ولكن قال لي ما شفتوش وما دايرش معاه من نهار اللي كنت شفتو معاك واقف في الباب وسلمت عليه، من هذاك النهار ما شفتو، ما جا عندي، ما داير معاه ما والو. قال له واخا كتعرفي شي واحد من عائلته، شي واحد مشيتي سولتي على عائلته كاملة؟ قالت لهم ما عنده حتى واحد، عنده غير انا وهاد البنت اللي والده معاه وهو اللي عندي، متكي عليا ومتكي عليه، نتكاو على الله. قال لها فين تيسكن ولد خالته؟ قالت له في البلاصة الفلانية. هزوها داوها، مشاو عند ولد خالته سولوه، قال لي ما ودي راني ما شفتوش، راه جات عندي سولاتني وقلت لها ما شفتوش وما دايرش معاه، شوف فين مشى، اما انا راه ما شفتو ما شافني. المهم بقى المهم داروا معاه البحث، لقاو هذاك ولد خالته ما بينو وبينو حتى شي حاجة، حتى شي رابطه ما كتربطهم مع بعضياتهم، اللي كيربطهم هو انه ولد خالته صافي. سولوا مراته قالوا لها واش ما كتعرفي حتى شي واحد من صحابو؟ قالت ليهم ودي راه كنعرف واحد صاحبو. هزوا هاد الدواء عند داك صاحبو، قال لي ما وديه كيخدم معايا، بعض الخطرات كنشدو في الدان بجوج، كنخدمو فيه بجوج، بعض الخطرات الا كانوا الخدامة بزاف كنتفرقوا، كل واحد كيمشي للبستان، كل واحد كيمشي الجرده. يخدم فيها، كيجنيو داكشي الخضرة في العروبية في البادية، كيجنيو داكشي الخضرة. هما كيوقفوا على هذوك الناس حيت هما كانت عندهم خبره مزيان، ومن ضمنهم هذا الراجل هذا اللي غبر لهاد المراة. المهم قال ليه فين كتخدموا؟ قال لي كنخدموا في البلاصة الفلانية والبلاصه الفلانية. قال لي تزيد واخا تدينا؟ قال لهم واخا. هزوه معاهم وداوه باش يديروا البحث يشوفوا. داهم لواحد البستان، عيطوا على صاحب البستان، قال لي ما ودي راه 20 يوم هادي ما شفتو. فعلا كنعرفو وكيجي يخدم عندي، ولكن راه 20 يوم هادي اللي ما شفتوش، اللي هو غايب ما كيجيش. كنسولو عليه، راني مشينا عند مرتو قالت لنا ودي راه ما كاينش. قلنا ليها ما كاينش، فين مشى؟ قالت لي ما عرفتش. قال له واش مشيتي ديكلاريتي؟ قال لي ما ديكلاريتش. قلنا لها سيري ديكلاري شوفي مالو فين كاين. المهم هذاك الراجل ملي وراهم هذاك البستان، هزوه عاوتاني داهم البستان الاخر. ملي داهم البستان الاخر بداو كي يسولوا، قال لهم عيطوا على الحاج مول البلاد، قالوا واش كتعرف هاد السيد؟ قال لي ايه كنعرفو. معاه هي دات الصورة ديالو ملي مشات ديكلاري، دات الصورة ديالو. قال لي كنعرفو ولكن راه 20 يوم هادي ما جاش. قالوا واش كتعرف شي صاحب من صحابو هنايا مع من كيتعامل؟ قال لي ايه كاين هاد صاحبو هذا. مهم سولو هذاك صاحبو اللي كاين تما، قال لي ما ودي انا ما شفتوش، اللي بيني وبينو كنتلاقاو هنا في الجرده، كنخدمو هنا في الجرادي في البساتين، صافي كل واحد كيمشي في حالاته. بقى البحث معمق. المهم بقاو كيسولو، بقاو الخدمة ديال البوليس راه ما غاداش نقدر نقول لكم بالضبط. المهم بقى البحث جاري. واحد النهار حتى جات عندهم واحد السيدة قالت لهم اودي راه سمعتكم كتبحثوا على فلان وغايب دابا، انا راه عندي لكم واحد الخبيرة انه راه كانت عنده علاقة مع واحد السيدة كنعرفها. قال ليها واش تعرفيها فين ساكنة؟ قالت لهم كنعرفها، كنكونوا دايزين كتنزل في الطريق وكتطلع. قال لها واش تعرفي فين كتنزل؟ قالت لهم اه. هزوها داوها، مشات معاهم، وصلوا لهذيك البلاصة اللي كتنزل فيها، طلعوا كيسولوا عليها، مشاو سولوا عليها المقدم ديال الحومه. المقدم ديال الحومه قال لهم اودي راه كاينه وكتخدم في الجرادي، ولكن راه هاد يومين راه مبانتش ليا. قال لي ورينا الدار، مشاو وراهم الدار المقدم ديال الحومه، دقوا لقاوها واحد الراجل كبير، باها راجل كبير مسكين. قال واش بنتك كاين فلانه؟ قال لي ايه. قال واش كاينه؟ قال له ودي راه ما كايناش، راه مشات هي وماماها خارجين، راه مشاو معروضين ما كاينينش هنا، وراه ما غاديش تجي حتى الغدا ولا بعد غدا. قال له واش واخا خلينا لك السيدعه باش تجي، راه حنا بغيناها ندير معاها واحد البحث. قال لي ما ودي انا راه ما كنعرفش، انا راجل كبير ما كنعرفش لا الاستدعاء لا والو، تديروه عاودوا رجعوا عندها. المهم هذاك البوليس زاد بحال ما هكا دوا مع المقدم، قال لي شوف انت دابا غادي نكلفوك بواحد المهمة، غير تبان ليك كيما تجي تبان ليك اتصل بينا نجيو. فعلا لا غدا جات، ملي جات اتصل بهم المقدم قال لهم ها هي جات. البوليس في الحين وقفوا تما، حضروا تما، دقوا عليها، ما خرجتش هي، خرجت امها. ملي خرجت امها السلام عليكم. وعليكم السلام، الشريفة معك البوليس. قالت لهم متشرفين. قال لها واش كتعرفي هذا السيد؟ قالت لهم هذا، بدات تتغوت، هذا شلاهبي، وهذا ضحك لي على بنتي، وهذا كان باغي ياخذ بنتي، في الاخر تصاب مجوج، وتصابت عنده بنيه، وتصاب هادي وتصاب هادي، وشوه بنتي وضحك عليها ودار ليها وفعل ليها وترك لها. المهم بقات كتغوت، بدات تتعاير فيه. راكم عارفين المعيور اللي غادي تعاير مرا كبيره، راكم عارفين. سمعتها بنتها وهي تخرج، مالك امي مالك امي؟ قالت لها راه قال لها السلام عليكم، واش انت هي بنتها؟ قالت لهم ايه انا هي بنتها. قال لها حنا البوليس وجينا لواحد الغرض، غادي تمشي معانا، غادي نبحثوك على هاد السيد وغادي ترجعي. قالت لهم واخا. فعلا ركبت معاهم مشات، داروا معاها بحث، قالوا لها فين كتعرفيه؟ قالت لهم ودي راه انا كنخدم في الجرادي، هازه والديه ما عندهمش اللي يخدم عليهم، انا خدامه عليهم، كنخدم ديما، كنمشي للجرادي في الصباح بكري، وهذا هو تا هو كيكون معانا وهو يدور بيا، دار بيا طلبت ليا، انا داخله سوق راسي محترمه راسي، خدامه على والديا، حتى طلبت بيا. ملي طلبت بيا قال لي باغي نتزوج بك، وليت كنخرج معاه. قال لها فين كتخرجي معاه؟ قالت لهم كنخرج معاه للغابات، كنخرج معاه لهذا القهوة، نريحو في قهوة، نديرو قهوة. قال لها صافي. قالت لهم صافي هادشي اللي كاين. قال لها عي كتريحي معاه ما كديري معاه والو؟ قالت لهم لا انا باقا بنت ما كندير معاه والو. قال لها صافي ما كاين بس، المهم سيري حتى نبغيك ونعيطوا لك. صافي مشات، استدعاو هذيك البنت. قال لها اش تقولي؟ راه السيدة كتقول لك راه مشات معاه غير دايرة معاه غير علاقة سطحية. قالت لهم لا. قال واش تقولي في هذا الشيء؟ قالت لهم هي حملت معاه، هو كان باغي، قال كان موعده بالزواج، وملي حملت معاه ما بقاش بغاها، حامله، وجات عندنا الجرده فين كيخدموا، وقالت لينا، بقات كتبكي وقالت لينا هذاك ولد الحرام راه قال لي بانه متزوج وراه عنده بنت، وانا راه قال لي سيري طيحيه ولا شوفي شنو ديري ليه. قال لها هادشي اللي كاين. قالت لي هادشي اللي كاين. ملي قال لي سيري طيحيه، انايا مشيت كنبحث. قالت لي مشيت كنبحث على واش بصح مزوج، فعلا لقيته مزوج وعنده بنيه، ودابا ضحك عليا وانا حامله وغادي ندير اجهاض وغادي وما عارفه ما ندير. تقول لها واحد المراة تعالي تعالي تشوفي واش ديري، انا غنجيب لك واحد العشوب وطيحي بيهم هذاك بنادم، تحيدو زعما دير الاجهاض. فعلا جابت لها فلانه شي عشوب وطيحات، صافي مريضنا ما عنده باس. قلنا حنا راه صافي راه تفرقات معاه. واحد الوقت شفناهم رجعوا بجوج، رجعوا كيهضروا تيتكلموا كيضحكوا عادي. المهم كنشوفوهم عادي، بحال ولات عادي، بحال صافي تفرقات معاه وبقات غير صداقه بيناتهم وصافي. البوليس شدوا هاد النقطة وما يعيطوا لها، حيت هي كانت ناكره، قالت لهم انا باقا بنت، والسيدة كتقول لهم دارت الاجهاض، راه كاين هنايا الشكوك. عاودوا عيطوا ليها، جات عند البوليس، قال لها اش تقولي الشريفة على هادشي، الاقاويل اللي عطيتينا، التصريحات اللي عطيتينا خطا، انت راكي ماشي باقا بنت. قالت لنا السيدة صاحبتك، قالت لها قالت اللي خدامه معاك والناس اللي خدامين معاك كيقولوا بانك كنتي حامله كاع وطيحتي. بقات كتبكي وهي تنهار، بقاو يحكروا عليها وهي تنهار، وبقات كتبكي تبكي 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 تبكي. وهذه علامة ان المجرم ملي كيوصلوا ليه الحقيقة كينهار. هنا. ملي نهارت بدات كتعاود. قال له دابا عاودي لينا بالتفصيل من الاول حتى الاخر. صافي نهارت، بقات كتبكي تبكي تبكي، تتنفسات، هي تبدا تقول لهم. قالت لهم انا كنت معاه، انا ما كنتش باغا نتصاحب معاه، هو بقى عليا تتصاحب معايا وضيعني وضيع لي حياتي وضيع لي شرفي وشوهني في الخدمة وشوهني في الدار وشوهني في الحومه. كانوا الناس كلهم كيقولوا بان راه غيتزوج بها، في الاخر خلاني، في الاخر لقيته مزوج بصح وعنده بنيه. قالت لهم وملي داك ملي حملت ودرت الاجهاض، صافي تفرق عليا. انايا مشيت عنده وقلت ليه خلينا نرجعوا غير اصدقاء. هذاك الشيء علاش كانوا كيشوفونا بان رحنا ولينا نهضروا ولينا نضحكوا، نرجعوا غير اصدقاء ونعود نخرج معاك، راه كنبغيك، ما قديتش نفرقك. قال لها واخا. توجهتوا من الجنات والناس. صافي بقاو كيخرجوا عادي. تبتاتو، قالت لهم تبتو تبتو، قالت لهم تبتو حتى لواحد النهار وجدت ليه، قلت له فلان ضروري بغيتك اليوم، توحشتك، بغيتك اليوم، بغيت نشوفك. المهم هي داك النهار اللي فاش لبس وقاد حالته بالزربه وخرج عندها، مشى عندها، مشاو للبلاصه المعلومة اللي كيبركوا فيها. المهم راكم عارفين اش كيديروا فيها. خلاتو تيحيد حوايجو، عاطيها بالظهر، جبدت جنويه موجداها وهي تعطيه. بقات كتضرب فيه كتضرب فيه كتضرب فيه كتضرب فيه كتضرب فيه. بدا كيتعابز معاها شويه. هي كانت تبارك الله كانت على خير عليه، كانت غليظة وطويله، وهو كان شوية كيعرج برجليه، لدرجة ان الخدامة اللي عندهم في الخدمة كانوا كيقولوا ليه عريجه، حيت كان كيعرج شوية برجليه وكان شوية ضعيف. هي كانت مقلدمه عليه، غلباتو، قد ضرب فيه تا قتلاتو. ملي قتلاتو دارتو في واحد البلاصه، درقاتو بالشجر، درقاتو كتقطع في داك دوك الاغصان ديال الشجر وكتغطيه. تغطاتو ومشات للدار وحيدات هذوك الحوايج اللي عامرين متلخين دم، وقالت لها امها مالكي؟ قالت لها راه واحد خيتي ضاربات وضربتها وحده وانايا عنقتها وتطليت بالدم. صبنات وقادت حالتها ونقات حالتها. وفي الليل في الوقيته اللي كتمشي هي وياه تما، هي عارفه حافظه تما اللي ما كيكون فيها حتى واحد، هزت العتله ديالها معايا، مولفه بالعتله، مولفه تخدم في الجرادي. هزت العتله ديالها ومشات. قالت لهم مشيت حفرت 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 ودفنتو، ودفنت معاه حتى ديك الجلابه اللي درت راسي راني كنحيد حوايجي، حيدت على الجلابه وتكيت، جبت الجنويه فاش بقيت كنضرب فيه. قال لها تورينا فين دفنتي؟ قالت لهم واخ. هزاتهم داتهم فين دفناتو، وراتهم، تاكدوا وعرفوها بان هي اللي قتلاتو، ووراتهم الجلابه اللي كانت لابسه دفناها تما، و وراتهم باش قتلاتو، وراتهم الجنويه فين كانت دايرة حتى هي دفنتها معاه، كلشي دفناتو، كلشي غبراتو، وراتهم كلشي. شدوا الدلائل. ايوا صافي هذيك الساعة هزوها داوها قدموها للمحكمة وتحكمت بالمؤبد. وديك المدة ديال الحكم ديالها، مده ديال الحكم باش قبل ما يطبق عليها الحكم، يتنفذ عليها الحكم، 8 شهور. امها مرضات وماتت وشدوها في الحبس، حكموا عليها مؤبد، هي في الحبس وباها مات. سمعت بان باها مات، مرضت حتى هي، دوزت عامين وماتت. اشنو استفدنا هنايا الخوت؟ استفدنا شو؟ شحال من روح مشات. استفدنا اولهم بعد داك الاجهاض. والاجهاض منين جا؟ جا من الفساد. علاش اخوتي الواحد وعلاش اخواتاتي كديروا الثقة في اي واحد غير دوا معاكم او لا ضحك ليكم او لا داك كديروا فيه الثقه؟ ما كايناش الثقه. اللي بغاني نهضر معاه نهضر معاه، اما باش يديني شي بلاصة اخرى ويولي ضحك عليا ونولي في الجرائم ونولي هي كانت داخله سوق راسها وما كانتش تهز راسها وما كانش كلشي كيعاود عليها بان كانت مزيانه، الله يعمرها هذا تخرج عليها هذاك هاو او تبربص عليها، بقى يتبربص عليها حتى ولات في الاجهاض، حتى ولات في قاتله روح، حتى ولا هو يا ميت. وعلاش نتوما يا الرجال، علاش مالكم على تضحكوا على بنات الناس؟ علاش تضحكوا على بنات الناس؟ هاد البنت اللي بغيتي تضحك عليها جيها قود قبل ما تضحكش عليها اصلا، ما تدويش معاها. الا بغيتيها الزواج سير تزوج بها، ولاش غتمشي معاها للحرام وتوليو في الاجهاض وتوليو في ولا هو ميت وهي ولات مؤبد وتحكمت مؤبد وماتت في السجن. همها قبل الحكم هي ماتت، ها باها مات. شوف هاد الكوارث اللي وقعوا كاملين، وعلاش؟ على والو، على واحد جا ضحك عليها بوحده ولقى عقلها صغير ولعب بها. كبري عقلك اختي وكبر عقلك اخويا، وما تطيحوش بحال هاد المصائب. وخليتكم على خير وتبارك الله عليكم، الله يعاونكم، بالسلام عليكم.